بحمد الله رب العالمين الذي أمر بعبادة توحيده وإخلاص العبادة له وتمجيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شرع لعباده كل سبيل يوصلهم إلى مرضاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي دل أمته على اتباع سنته وهديه والعبد عليها بالنوافذ، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فاتقوا الله تعالى واعلموا أن التقوى سبيل النجاة، والعمل بالسنة هو سبيل الهداية والرشاد، وأن الاقتداء بخير البرية فيه السعادة والهناء في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله جل وعلا شرع لعباده شريعة ضراء كاملة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، ووجه فيها إلى العمل الخالص له، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء، وأمرهم باقتفاء أثر رسوله صلى الله عليه وسلم، وحثهم على عدم الميل عن طريقه، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلك وصاكم به لعلكم تتقون. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ووجه النبي صلى الله عليه وسلم أمته إلى العمل بسنته والتمسك بها وعدم التفريط فيها والابتعاد عن الإحداث في الدين. قال صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عدوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، ونحن نعيش الآن في شهر شعبان، هذا الشهر الذي كان يهتم به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يصوم شعبان إلا قليلا، كما أخبرت به عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، وكان يصوم شعبان كله. رواه البخاري. وعنها رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم. رواه مسلم. ولما كان شعبان تقدمة لرمضان، فحري بالمسلمين أن يجتهدوا فيه بشيء مما يكون في رمضان من صيام. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صيام منه في شعبان. رواه البخاري. وعنها رضي الله عنها قالت: كان أحب الشهور إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصومه شعبان ثم يشهده برمضان. صححه الألباني. قال ابن حجر رحمه الله: وفي الحديث دليل على فضل الصوم في شعبان. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، لم أرك تصوم شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذلك الشهر يغفر الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو الشهر ترفع فيه الآمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. رواه أحمد في مسنده وحسنه الألباني. قال ابن رجب رحمه الله: وأما صيام النبي صلى الله عليه وسلم من أشهر السنة فكان يصوم من شعبان ما لا يصوم من غيره من الشهور. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين، إلا أن يكون رجل كان يصوم صوما فليصوم ذلك اليوم. متفق عليه. عباد الله، وفي هذا الشهر تحصل بعض الأخطاء من بعض المسلمين بسبب جهلهم بأمور الشرع وكثرة الدعاة إلى البدع المخالفة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم.
وخاصة عن طريق القنوات الفضائية وشبكة الإنترنت، ومن ذلك الاحتفال بليلة النصف من شعبان وتخصيصها ويومها بالصيام والقيام. ومن المعلوم لدى المسلمين أن العبادات توقيفية مبناها على الأمر والنهي والاتباع، وهذا العمل لم يأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفعله ولم يؤثر عنه ولا فعله أحد من الخلفاء الراشدين ولا من الصحابة والتابعين، والذي عليه عامة أهل العلم أن الاحتفال بها بدعة، وأن الأحاديث الواردة في فضلها كلها ضعيفة وبعضها موضوع. وممن نبه على ذلك الحافظ ابن رجب رحمه الله في كتابه لطائف المعارف وغيره. والأحاديث ضعيفة إنما يعمل بها في العبادات التي قد ثبت أصلها بأدلة صحيحة، أما الاحتفال بليلة النصف من شعبان فليس له أصل صحيح حتى يستأنس له بالأحاديث الضعيفة. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، متفق عليه. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، وهذا العمل ليس عليه أمره صلى الله عليه وسلم فيكون مردودا يجب إنكاره لدخوله فيما أنكره الله ورسوله. قال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، وهذا الأمر مما أحدثه الجهل بغير هدى من الله. وقد نبه بعض أهل العلم إلى بدعية تخصيص هذه الليلة بعبادة معينة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي هدانا وشرح صدورنا بالإيمان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة ربه أتم البلاغ، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن البدعة في الدين من أسباب سخط الله وحلول نعمته. عباد الله، هناك بعض البدع المبنية على بعض الأحاديث الواهية عن ليلة النصف من شعبان يجب علينا التنبه لها كي لا نقع فيما وقع فيه بعض الجهلة من المسلمين. ومن ذلك أولا بدعة صلاة الألفية، وهذه من محدثات وبدع ليلة النصف من شعبان، وهي 100 ركعة تصلى جماعة يقرأ فيها الإمام في كل ركعة سورة الإخلاص 10 مرات، وهذه الصلاة لم يأت بها خبر وإنما حديثها موضوع محذوف. فيجب على المسلمين عدم الاحتفال بهذه الليلة بأي شكل من أشكال الاحتفال، سواء كان ذلك بالاجتماع على عبادات معينة أو إنشاد القصائد والمدائح أو بالإطعام، واعتقاد أن ذلك سنة واردة. ثانيا، تخصيص ليلة النصف من شعبان بالصلاة ونهارها بالصيام، لحديث: إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها. هذا حديث لا أصل له. قال العلامة الشوكاني رحمه الله في الفوائد المجموعة: ما نصه حديث يا علي: من صلى 100 ركعة ليلة النصف من شعبان يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وقل هو الله أحد 10 مرات إلا قضي له كل حاجة. هذا حديث موضوع. ثالثا، تخصيص صلاة العشاء في ليلة النصف من شعبان بقراءة سورة ياسين أو بقراءة بعض السور بعدد مخصوص كسورة الإخلاص، أو تخصيصها بدعاء يسمى دعاء ليلة النصف من شعبان، وربما شرطوا لقبول هذا الدعاء قراءة سورة ياسين وصلاة ركعتين قبله، وكذلك تخصيصها بالصوم أو التسبيح. قال الإمام النووي رحمه الله: صلاة رجب وهي صلاة الرغائب وصلاة شعبان بدعتان منكرتان قبيحتان. رابعا،
الاعتقاد أن ليلة النصف من شعبان مثل ليلة القدر في الفضل. قال الشميري رحمه الله: وهو باطل باتفاق المحققين من المحدثين، وذلك لقوله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وليلة القدر في رمضان وليس في شعبان. عباد الله، احرصوا أن تعبدوا الله تعالى بما شرع لكم في كتابه أو جاء مبينا في سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وما كان عليه الخلفاء الراشدون المهديون من بعده. وإياكم والبدع، فإن البدع ضلالات وطامات، ولا يستفيد العبد من عملها إلا البعد من الله تبارك وتعالى. فتفقهوا في دينكم واجتهدوا في تعلم سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم، ففي ذلك الخير لكم في الدنيا والآخرة. واحذروا من الأفكار الضالة المضلة واحموا أبناءكم منها. أسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يعيننا وإياكم على التمسك بكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وأن يرد المسلمين إليه ردا جميلا. هذا وصلوا وسلموا على الحبيب المصطفى، قد أمركم الله بذلك، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع عنا الغلا والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمرنا لما تحب وترضى، ويسر لهم البطانة الصالحة الناصحة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.